السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne ديال ايكونوميستا. من بعد ما شفنا la définition ديال ال comptabilité et son rôle في la vidéo اللي قبل، اليوم غادي نشوفوا le patrimoine et le bilan. عرفوا la définition ديالهم شنو كيعنيو بجوج، وغادي نخدموا في الاخر واحد l'exercice. Donc شنو هو le patrimoine؟ Donc la définition، نقدروا نقولوا le patrimoine, c'est l'ensemble des biens et créances qui possède une personne à un moment donné, après déduction de l'ensemble de ses dettes. D'accord؟ Donc, غنحاولوا نشرحوا هاد la définition. Le patrimoine, tout simplement, الطريقة اللي مبسطة هو تخيل معايا باللي ال patrimoine هو كاع داكشي اللي كتمتلك، يعني رزقك اللي في يديك. كنهضروا هنايا على الدار مثلا، كنهضروا على الطوموبيلات، كنهضروا على السلعه، وحتى الفلوس اللي كتسالها للناس. مزيان. Donc le patrimoine، على حساب هاد la définition اللي قلنا، c'est l'ensemble des biens et créances، يعني داكشي اللي كتمتلك. قلنا les biens تقدر تكون دار، تقدر تكون طوموبيل، تقدر تكون سلعه، وقلنا les créances هما الفلوس اللي كتسال للناس، d'accord؟ تقدر تكون حتى بالنسبه les biens، تقدر تكون حتى دوك les machines اللي كتخدم بهم، دوك الماكينات اللي خدام بهم. هنا كنهضروا على les biens. ولا تقدر تكون des créances. شنو هي les créances؟ هما الفلوس اللي كتسال الناس، d'accord؟ Donc هادو هما هاد الجوج كيتسموا le داخلين في هذاك le patrimoine. ولكن ال patrimoine داخل فيه واحد الحاجه. Donc انا داكشي اللي عندي ضروري خصو نحيد منه داكشي اللي كيتسالوني الناس باش كيتسمى هذاك le patrimoine ديالي، يعني الفلوس ديالي، يعني الثروه ديالي. Donc le patrimoine كيساوي لينا biens plus les créances، وخاصنا نحيدو منه دوك les crédits، les dettes، que ce soit داكشي كتسالك مثلا البنكه، ولا داكشي اللي كيتسالك شي fournisseur ولا شي حاجه. Donc القاعده اللي نقدروا ناخذ دابا هو le patrimoine كيساوي les biens plus les créances، كنقصو منهم les dettes. مزيان. Donc نوطيو هادي تبقى عندنا. غادي نجيو دابا غادي نشوفو le bilan. غنشوفو le bilan. بالنسبه le bilan، غنقدروا نقولوا ال bilan هو بحال واحد التصويره كناخذوها للشركه في واحد النهار محدد باش نعرفوا شنو عندها وشنو عليها. مزيان. Donc le bilan هو واحد الجدول، واحد الطابلو كيتقسم على جوج: كاين عندنا l'actif وكيكون عندنا ال passif. L'actif تيكون على اليسار و le passif كيكون على اليمين. مزيان. Donc l'actif شنو كيعني؟ L'actif كيمثل لينا les emplois. مزيان. Donc شنو هما les emplois؟ يعني فين مشاو الفلوس، و les ressources منين جاونا دوك الفلوس. هادي باينه. واحد الحاجه غادي نخليوها هنايا باش نحاولوا نفهموا، حيت في ال comptabilité غتبقى تسمع بحال قلنا ال vocabulaire ديال ال comptabilité. Donc منين كتكون كتسمع مثلا بحال هذه اللي كتبت لكم هنا، la durée légale entre deux bilans successifs. شنو كتعني اصلا successifs؟ يعني bilan تابع bilan، bilan ديال 2025، bilan ديال 2026. مزيان. فاش كتسمعوا l'exercice، l'exercice هو العام، ولكن في ال comptabilité كنهضروا على l'exercice. فاش كتسمع bilan ديال l'exercice كذا كذا، يعني كنهضروا على داك العام. غادي نشوفوا دابا structure schématique ديال le bilan كما بانت لكم. دابا غادي نحاولوا نشرحوا كل حاجه شنو تيكون فيها. Donc l'actif شنو تيكون فيه؟ L'actif تيكونوا فيه اول حاجه هو l'ensemble des biens que l'entreprise possède، يعني داكشي اللي كتمتلك الشركه. قلنا تقدر تكون دوك الطوموبيلات، يقدر يكون هذاك ال matériel باش كتخدم، تقدر تكون ديك l'espace اللي كتخدم فيه، هو اللي كيتسمى l'emploi. ثاني حاجة غادي تكون هو le passif. Le passif, donc le passif شنو هو؟ Le passif, c'est l'ensemble des dettes que l'entreprise doit payer. يعني شنو خصها تخلص، كيكون فيها الكريديات، يعني الشركة الكريديات اللي عندها، يعني ressources des emplois. منين جابت لينا دوك الفلوس؟ واش خدات كريدي، واش من عندها، واش هذا مهم كيكون ressources ديال les emplois. مزيان. دابا غادي نهضروا على structure ديال ال bilan، شنو تيكون فيه. تنبداو من l'actif، كنهضروا على la liquidité. شنو كتعني la liquidité؟ يعني السيولة، يعني فين غادي نمشي ناخذ الفلوس بطريقة اللي اسرع. يعني حنا قلنا باللي l'actif تيكون فيه 3 ديال les éléments. كاين l'actif immobilisé، يعني فيه دوك ال matériel وداكشي كامل كيبقى عندنا اكثر من عام. كاين actif circulant، هاد l'actif circulant كيبقاو قل من عام، كنلقاو فيه stock، كنلقاو فيه les créances ديال les clients، donc كيكونوا قل من عام. وكاين عندنا la banque ولا la caisse، حتى هما راه كيكونوا ماشي قل من عام، ولكن كيكونوا immédiats، يعني وقت ما خصك الفلوس راه غادي تمشي soit la banque soit la caisse، كتاخد منهم الفلوس. مزيان. Donc هنايا في l'actif ديما تنهضروا على la liquidité، شنو هي الحاجة اللي نقدر نبيع ولا هذا ونجيب الفلوس sur place، يعني immédiate. وبالنسبة لل passif كنهضروا على l'exigibilité. بالنسبة l'exigibilité كنهضروا على شنو اللي خاص يتخلص دغيا، يعني شكون اللي واقف عليك وتيقول لك خلصني. كاين عندنا اول حاجة كنلقاو في الفوق هو financement permanent plus d'un an. هنا تيكون مثلا الكريدي ديال البنكه، خديتي كريدي من عند البنكر كيبقى كتعطي كريدي على 5 سنين 10 سنين، donc هنايا ماشي مشكل، donc عندك واحد la durée باش كتخلص. عندك le passif circulant، هنا كنلقاو فيه le fournisseur قل من عام، donc fournisseur ماشي يصبر عليك اكثر من عام باش تخلصو مثلا. كاين عندنا اخر حاجة هو trésorerie passif. هنا فاش la banque كطلع لك le signe moins، يعني خصك ترجع لها الفلوس immédiate. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي شرحنا دابا. غادي نشوفوا دابا le résultat في الاخر ديال chaque exercice comptable. ال bilan تيكون عنده كيدير واحد la différence ما بين le total actif le total passif. هذيك la différence هي اللي كتعطينا داك ال résultat. كاين عندنا الحالات الا كان total ديال l'actif كبر من ال total ديال ال passif، هنا كنهضروا على bénéfice، عندك الربح، يعني الشركة ها عندها pardon عندها bénéfice، يعني خصها t'enregistrer ب le signe plus في les capitaux propres. Sinon كان le total actif صغر من le total passif، هنا عندنا perte، يعني داك le perte خاصها تدخلو ب le signe moins في les capitaux propres. دابا غادي نشوفو واحد l'exemple غادي نحاولوا نخدمو عليه، حاولوا تسكرينيو، هو simple، ما بغيتش نخدم شي حاجة اللي compliquée، زعما شي حاجة معقدة. درنا هاد l'exemple اللي هو غادي غير نرتبو فيه هاد les éléments، كل حاجة تمشي بلاصتها وصافي. Donc ها هو كاين عندنا le fonds de commerce، كاين عندنا le terrain، matériel outillage، عندنا les clients، marchandises، fournisseurs، البنك، la caisse و capital. مازال ما عرفناش، غادي نشوفوا واش غيخرج لنا le signe moins ولا le signe positif ولا négatif باش نحطوه في كيما قلنا كنديروا ليه l'enregistrement. D'accord. Donc اول حاجه كنرسمو ال tableau، كنحطو actif immobilisé كنحطوه بلاصتو، نحطو l'actif circulant، كنحطو trésorerie active. هادي اول حاجه كتدار ملي كيكون عندك شي exercice ولا شي حاجه. كنمشيو لل passif، عندنا ال financement permanent. Donc هضرنا قلنا l'actif immobilisé وال financement permanent هادو تيكونوا اكثر من عام، يعني حوايج اللي كيبقاو اكثر من عام. Le passif circulant و trésorerie passif. Donc actif circulant، passif circulant، trésorerie actif، passif، هادو قلنا قل من عام. بالنسبه لل trésorerie قلنا immédiate. اول حاجه عندنا le fonds commercial. شنو هو le fonds commercial؟ كنهضروا هنايا على les clients، chalandage، هادو هما ال fonds de commerce. Donc غادي نمشيو غنحطوه. Donc ال fonds de commerce راه كيبقى اكثر من عام. عندنا le terrain mobilier، matériel outillage، كنهضروا هنايا على les machines، هادشي كامل كيبقى اكثر من عام. Donc هنايا كنحطو ب les montants ديالو. كنجيو l'actif circulant. L'actif circulant غادي نلقاو marchandises، marchandises كتدخل وكتخرج. غنلقاو les clients، يعني داكشي اللي كنتسالو حنا les clients، les créances ديالنا. غنمشيو غنلقاو la banque وغنلقاو la caisse. مزيان. غنمشيو لل financement permanent، كاين عندنا le capital social، ما غاديش مازال ما عرفناش واش عندنا bénéfice ولا perte. غادي ناخدو l'emprunt auprès des établissements de crédit، يعني الكريدي اللي كتاخد الشركه من عند les banques، يعني les établissements de crédit، كنهضرو هنايا على البنكات. Passif circulant عندنا le fournisseur، و trésorerie passif ما كاينش اصلا في هذا l'exercice. Donc ال total هو 90,000. كما لاحظنا هنايا بالنسبه لل actif وال passif ما كيساويوش نفس الحاجه. حنا ديما خص نلقاو le bilan équilibré، donc le total ديال l'actif كيساوي le total ديال ال passif، وهذه اللي غادي نبداو بها هذا ال calcul. Donc total l'actif كيساوي total passif، donc اللي كتعطينا ال capital social زائد ديك 80,000 زائد 10,000 كتساوي لينا 386,000. Donc ال capital social غادي نديو هادوك الاخرين نديوهم من الجهه الاخرى، غادي يبقاو يوليو ب le moins. هذه قاعده ديال ال maths. Donc ال capital social شحال كيساوي؟ 296,000. Donc غادي نزيدو غنديرو لا، يعني عندنا هنايا bénéfice غادي نزيدوها في le capital social، باش في الاخر فاش غنجمعو les montants غادي تعطينا un équilibre. Donc l'actif كيساوي 386,000 و le passif كيساوي 386,000. هادشي اللي كاين. تقدروا تعاودوا هاد l'exercice. الا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه تقدروا تخليوه ليا في les commentaires وانا غنجاوبكم. شكرا حيت تفرجتوا حتى الاخر. كنتمنى هذا الشرح المبسط يكون نفعكم بشي حاجه. باقي ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات وحدين اخرين. Donc الا بغيتي تزيد كل مره تزيد تفهم شي حاجه، ما تنساش تخلي لي واحد abonné، commentaire، و sinon عندك شي سؤال ولا شي حاجه تقدر تخليه ليا ولا تصيفطوا ليا في انستغرام، راه كنجاوب كلشي. تهلاو فراسكم، تبارك الله عليكم.